خذ حق الكرتوش وهات الحقيقة. هذه بقعة الكرتوش، هذه ال trace نتاع الكرتوشة اللي ضربت سفيان. هذيك أنا آخر شيء سفيان الميموني هو حق الكرتوشة وأعطونا الحقيقة. الشهيد شكري السيفي الكرام الغربي، احنا شكينا وما لقينا حتى حق. احنا طالبين منهم ياخذوا حق الكرتوشة ويعطونا الحقيقة. نحبوا الدم بالدم، ماناش طالبين فلوس احنا ولا طالبين اعانة باش نطلبوا. عشنا الحمد لله مستورين والحمد لله، ما همش ماتوا ولادنا ومشوا باش احنا صبحوا مستغنين. لا، انا نحب حق الدم بالدم، طالب الدم بالدم، ما طالب شيء. هذا ما ولدي هذا 19 سنة مانيش باش نبيعه، انا مانيش بايعاته. انا نحب اللي قتل يتحاسب. واحنا اللي مزمرين وزواوله الحمد لله، فاش اغنياء، اغنياء بديننا واغنياء بكرامتنا واغنياء بالشرف نتاعنا. اما نحبوا اللي قتل يتحاسب، نحبوا هذا حق الكرتوش هم ياخذوه، احنا ما حاجتناش به الفلوس، حق نحبوا طالبين دم بالدم اللي قتل يتحاسب. تونس راهي الرجال اللي كانت فيها الله يرحمهم، وما زالت فيها رجال، انا رجال مازال فيها ان شاء الله، رجال اللي ظهروا الحق. نحبوا رجال اللي ظهروا الحق، اما لا كان باش يقعدوا رؤساء فوق الكرسي وما يظهروش الحق راهم مش حاشاك، ماهمش رجال. عندي انا اللي ما ياخذش حق شهيد وحق جريح، لا عنده دين ولا كرامة ولا عنده شرف، ما عندوش حتى شرف وما عندوش حتى كرامة وما عندوش حتى انسانيه. اللي ما ياخذش حق الشهيد وحق الجريح. مهزله عامليننا في المحكمة العسكرية. اخر جلسه هذه الجمعة هذه اخر جلسه، عندي يجي 3 ايام روحنا باش نموتوا. روحت لتو انا مريضه صدقني، ولت عندي الاعصاب، ولت نمشي، مشيت البارح ساقي ما نجمش نمشي بها، ولا عندنا كل شيء. تتصور كنا صحاح، فقراء وصحاح ولاباس علينا، ولادنا معانا احنا وياهم نرقدوا فوق جرايه واحدة، وتو كيف ولادنا ماتوا ولت واحد كبته مجروحة. احنا مجاريح تو اكثر من اللي مجاريح بالكرتوش، اللي مازالوا حيين بالكرتوش. احنا ولادنا توفاو وما زلنا جرحنا اكثر، جرحنا احنا ما يبراش، ما نرتاحوش وما نبروش. لكان خذينا حقهم دم بالدم، ما طالبين شيء، نحبوا دم بالدم، نحبوا دم بالدم، ما طالبين شيء. 19 سنة ما عندك باش يعوض، ما عندك باش تعوض. تعطينيش دولة كاملة، تعطينيش دولة كاملة. اعطونا رشاشات، اعطونا دبابات، كي انتم ما حاشاك رؤساء ما كمش رجال، اعطونا احنا نساء تو نفدوا ثارنا، اللي قتل يتحاسب ونعرفوه.